السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده إن شاء الله معاكم هنعرفكم على عطل جديد في واحد زميلي إن شاء الله بعت لنا. عايزين نعرفه إن شاء الله على عطل جديد في الإيه؟ بالنسبة للاستمرار. هو بعت لي بيقول لي إن الجهاز بيوصل باستمرار. تمام. حط كابل الإشارة، الجهاز ينور ويطفي ينور ويطفي، يشتغل شوية وينور ويطفي. يشيل كابل الإشارة الجهاز يشتغل. يعني يدي رقم عادي. ما يطفيش وينور. طيب. ده نتيجة إيه بقى؟ حاجتين. يا سلك الاشاره فيه قفله، كابل الاشاره عندي بتاعي ممكن يكون فيه قفله. ركز معايا، الشعر ده اللي هو الشعر ده ممكن يكون عامل قفله مع النحاسه دي، يعتبر زي ايه ارضي وكهرباء يعني. دي ممكن تعمل ايه رصانه في الجهاز، الجهاز ينور ويطفي عن طريق بقى الطبق، في قفله فوق في الطبق تحت فوق عند الكابل الاشاره فوق او تحت اتجاه الجهاز. طيب انا عندي الكابل سليم مفيش مشاكل. طيب يبقى ايه المشكله عندي؟ المشكله عندي في الباور بتاع الجهاز، هو اللي بيعمل مشكله الباور يطلع وينزل يطلع وينزل يطلع وينزل من الريستارت. اول حاجه ان شاء الله نعملها باذن الله بالنسبه للباور، عرفنا ان الكابل الاشاره عندنا مفيش مشاكل خالص زي الفل. نخش عندنا بقى ايه في كابل ايه في كارت الباور. كارت الباور بتاعتي هيقيس عندي الفولتات، هيقيس الفولتات عندي عن طريق ان كان الكابل وكابل الاشاره راكب. لو الباور بيموت ويطلع وينزل، بيموت ويقوم يموت ويقوم، تعرف ان معطول المكثفات، في مشكله في المكثفات كده، عندي فيها مشكله. طيب ازاي نغير المكثفات وايه المكثفات، ايه المكثفات المعينه اللي نغيرها؟ اول حاجه هنعملها عندي بدون ما نتردد، مكثف الستارت ده اهو هتلاقيه 47 50. المكثف الستارت ده خبيث، مكثف خبيث. ده يبقى ظاهر قدامك كله سليم مفيش اي مشاكل، وتلاقي ده اللي عامل لك اللخبطه دي كلها. مكثف الستارت ال 47 ده اهو، اشيله اهو. تمام. المكثف ده 47 50 ده مكثف خبيث ابن لذينه، سليم مفيش اي مشاكل، بس يلخبط لك الباور. ده لخبط الباور خالص، الباور يراستر يخرب الباور مش عارف يعمل حاجات كده غريبه. اول حاجه تبتدي بيها المكثف ده غيره. هنغيره ايه بقى؟ نعليه شويه، نغيره يا بحاجه انضف 47 50 انضف، يبقى نعليه لايه؟ ل 150. نحط له 100 ماكرو 50 فولت، 100 ماكرو 50 فولت. المكثف ده اغير الاول المكثف معايا بتاع الباور بتاع الستارت، عفوا على فكرة بتاع الفلاش رايح في عينيا جامد. غير المكثف ستارت، الفلاش بتاعك ضرب في عينيا جامد. ماشي، المكثف الستارت اهو غيره. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. جبت المكثف عند الستارت، قلت لك يا جدعان المكثف ده مكثف خبيث، يبقى باين ان هو سليم لا منفخ ولا فيه مشكله ولا في اي حاجه، بس ده ملخبط لي الدنيا خالص، هتلاقي قيمته قليله او المكثف نفسه نوعه مش كويس، فابتدي يعمل معايا الايه؟ المشكله دي. طيب غيرت المكثف ال 150، اروح مغير بقى ايه؟ مجموعه الايه بقى؟ الفلاتر دي اللي هي ال 150 دول، 4 مكثفات ضغط، الاربعه دول اغيرهم اهو اهو. نشيل كده المكثفات ديت، نشيلها خالص اهو. اغير 4 مكثفات الفلاتر بتوعي، غيرتهم تمام. اغير بقى المكثفات ال 150 عندي بايه بقى؟ ابتدي اعليها شويه، على المكثفات دي شويه. احط لهم كام؟ 220. تمام. احط لهم 400
70 مفيش مشاكل اهي. حط المكثف 220 يا 470 عادي، اعلي قيمته شويه لان هو مكثف ضعيف، يعتبر هو ضعيف. 150 ضعيف عندي ما بيستحملش عشان جهاز فيه اتش دي وفيه اس بي معايا، فهو عايز ايه باور يكون عالي شويه. اغير المكثفات عندي. طب برضه في نقطه للامن، يعني الكويلات دي بتحمص مع الايه، مع الاستمرار للجهد بتحمص، فابتدي ان انا اقطعها افصلها كده، وابتدي ان انا ايه اقفلها عادي. دي يعتبر سلكه، ده سلكه اشيلها عادي واقفلها. اشيل الايه الكويلات ديت واقفلها عادي ديت. هتلاقي بس هتلاقي عندك كيول زي ده هتلاقيه محروق، قافل وهي سلكه مش هتأثر يعني ان شاء الله في حاجه. تمام. ركب مكثفاتي كده لحمها. في عندي غلطه في الباور ده، وفي واحد تقريبا كده مغير مكثفات غلط، فالباور مش هنشايم اساسا، يعني الباور نفسه ما كانش قايم. المكثف الكبير ده كان مغير غلط وقافله على بعضه وعامل ايه قصه غريبه كده. معلش عادي، ممكن تكون هي حاجه ما خدش باله منها، فيعني مش غلطه عاديه جدا يعني ما فيهاش حاجه. المكثف ده معروف ان هو 1000، مكثف 1000. طبعا احنا غيرنا، معلش انا حطيت نفصل بس الفيديو عشان ايه ان انا ايه اركب المكثفات بتاعتي. غيرنا المكثف ال 150 رفعناه الجهد بتاعه ل 470. المكثفات دي 4 مكثفات الفلاتر اهم. تمام. ال4 مكثفات الفلاتر دولت برضه هم دول بسبب انا بخلي الجهاز يراستر. مكثفات لو مش نوع كويس او قيمتها قليله بتخلي الجهاز يراستر. تمام. يبقى ابتدينا اول قلنا مكثف الستارت هنرفعه من 47، نحط ال 150 زائد ان ال 150 هنغيرهم، هنرفع مجهودهم عشان نحط مكثف 220 ماشي او 470 ماشي بيخلي الجهاز يشتغل كويس. طيب نلحم بقى شغلنا كده. مش برضو نختار النظيف الكويس، الزير النظيف الكويس اللي هو ما يعملش معانا شوائب. نلحم كده، نشوف اي رجل نلحمها تكون ايه مش واخده لحم كويس. تمام. نقول كويس. تمام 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 مفيش مشاكل خالص. طيب نبتدي بعد كده نديله التونر ده يا جدعان ينضف لو في اي شوائب اي غبار اي حاجه على البورده كده. فرشه كده تنضف معايا. تمام. ظهرت البورده عندي الباور اكنها ما تلحمش فيها حاجه. تمام. اهي تمام. اجرب. الجهاز ده كان بيعمل ستارت محمد نور، وبرضه زي ما قلنا احنا هنشتغل على السيريا 110 مش 220 عشان الامان، عشان لو في اي قفله ولا اي حاجه عندي متضرش، مش عندي يبقى ضر. البطاطي فين؟
برضه عشان نقيس. امسك الافوتر بتاعي واجي على ايه، على فولت اوف تريس. البار عندي طالع ونازل ولا كويس ولا شغال؟ احسن حاجه اعملها افصل البار خالص عن البورصه، افصله خالص. دايس ادي الارض اهو عندي، دايس تمام. خط العشر طالع مظبوط عندي تمام. تمام 13 ل 24 مظبوطين كده. البار بتاعي سليم، مفيش اي مشاكل ان شاء الله. اجرب جهازي واظبطه، اعمل له السوفت وير بتاعه، وان شاء الله كده باذن الله يبقى عندي الجهد بتاع الباور طالع مظبوط. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.